السلام عليكم خوتي، ان شاء الله كامل اموركم مليحة. كما شفتوا في العنوان تاع الفيديو، اليوم راح نحكيو على الاسعار تاع الكباش. كما راكم عارفين، اليوم شحال رانا في الشهر؟ رانا 22 ماي، يعني العيد تقريبا مازالوا له سمانتين، تسمى قرب صح. المهم اليوم بلا ما تبقاو تشوفوا في les vidéos تقلبوا في السواق، نعطيكم ملخص الاسعار. شغل الاسعار هذو نجيبهم لكم شحال من سوق، نعطيكم les prix واش راهم يدوروا. المهم normalement البارح ولا البارح وصلت دفعه جديدة من كباش تاع رومانيا. حتى الان ما بينش العدد اللي رايحين يجيبوه. كاين اللي يقول لك مليون راس، كاين اللي يقول لك 500,000 راس. يعني السلطات ما عطاوش زعما nombre هكذا باين، سما كامل الهضرة برك في الفيسبوك خلاص. المهم هذا مش موضوعنا، معلومة برك حبيت نشاركها معكم، انه الكباش normalement حتى الاسبوع الاخر، سما مازال سمانه، ان شاء الله راح يدخلوا دفعات اكثر واكثر، وان شاء الله الاسعار تزيد تطيح. شوفوا، مبدئيا نحكوا على الاسعار. الاسعار اللي يقول لك ما طاحوش يكذب عليك. par rapport العام اللي فات الاسعار طاحوا، طاحوا بزاف. درك اذا تعتبروا طيحه تاع مليون، مليون ونص مش حاجة، انا بانت لي حاجة، malgré مازالت ان شاء الله تزيد طيح، خاصة اذا دخلوا دفعة جديدة. كيما مادامها مش باينة شحال راح تدخل، ما نقدروش نتكهنوا، لانه اذا بقى الوضع كيما هكذا وما زادش دخلت سلعة جديدة، يعني الاسعار ما راح تكون في متناول الجميع. المهم ما نطولش عليكم، نبداو بالسوق تاع شلغوم العيد ونعطيكم الاسعار هنا قدامكم. المهم كنت remarqué برك في التصاور، الاسعار راني حاطهم لكم من تحت. وقبل ما نبدا الفيديو برك من فضلكم خليو لنا j'aime وخليو تعليقات، اعطونا رايكم في الاسعار، زعما ملاح ما ملاحش، malgré بانوا لي شوية زايدين. المهم بلا اطاله اكثر، خليو لنا j'aime، commentaire، وهيا نبداو. OK خوتي، مباشرة نبداو في الاسعار. كما راكم تشوفوا الاسعار هذا من السوق تاع شلغوم العيد، شلغوم العيد ميلا. نبداو بالخرفان هذو. هذا هنايا شحال طالبين، قصدي من الاخر شحال رايحين يبيعوا، هذوما les prix. المهم الاسعار تلقاهم في الجنب، شوفوا لتحت في la gauche برك، قصدي في la droite. المهم عندكم هذو 5,600,000، صغار صغار بزاف، اسمها par rapport تاع رومانيا، رومانيا خير. عندك هذو هنا 9,600,000، هذو هنا 9,800,000، هذو هنا 9,900,000. كما قلت لكم هذا البيع. هذو هنايا 8.5، هذا هنا 14 مليون. كما شفتو زعما الكباش لي ملاح ويصلحو من 8 ملايين وطلع حتى 8، هذاك صغير شوية. المهم هذا هنا 8,100,000، هذا هنا 8 قد قد مش باين مليح. هذو هنايا 6,700,000، كما راكم تشوفو كبش تاع رومانيا كبر منهم. هذا هنا 6,350,000، هذه هنا 8,900,000، هنا 10 ملايين، هنا 8، 8,800، هذا هنا 110,100. يعني كما راكم تشوفوا الأسعار راهي تدور بين 8 حتى ل10. هذا هنايا 6.5، كيف كيف صغار بزاف. هذا هنا 9,200، هذا هنا 8,800، هنا 11 مليون، وهنا 9,300,000 كيف كيف. يعني الأسعار اللي يشبهوا شوية يبداو من 9 ملايين، لكن par rapport العام اللي فات هذا 9 كان يدير 12، 11 normal. هذا هنايا 6,500 والسيد طالب فيهم 7.5. هذا هنا علوشة 9,400,000، هذا هنا 6، هذا تبان تصلح شوي. هنا 10,800,000، هنا 11 مليون، هنا 14، 11,500 جملة، يعني هذا جملة 11.5. هذا اللي يعاود لهم البيع يبيعو لك 13، 14 normal. هذا هنا 11 مليون، 10,900,000 كيف كيف، 10,900,000 نفسو. هذا هنا 12,700,000، هذه هنا علوشة 9,500، وهنا 10,200,000. هذا هما الأسعار في السوق تاع شلغوم. هما الأسعار غاليين، ما نكذبوش على بعضنا، غاليين وغاليين بزاف. يعني تحت 8 ملايين ما تقدرش تجيب حاجة تشبه، يعني حتى ب8 مش حاجة تقنع. لكن par rapport العام اللي فات صح الأسعار طاحو. ان شاء الله مازال التغطية متواصلة حتى نهار العيد ان شاء الله. normalement الأسعار راح تطيح، انه قانون العرض والطلب يقول هكذا، مش انا اللي نقول، اسمع ب logique الاسعار راح تطيح، راح تطيح. مادام طاحت بمليون ان شاء الله تزيد طيح بزوج خلاف، علاه لا، خاصة اذا دخلوا دفعات كبيرة. المهم واحد ما يقدر يعطيك من الرسمي زعما اللي كان مسكه الناس. الخلاصة الاسعار راهم بانو قدامكم، اعطونا رايكم في التعليقات، واش رايكم؟ بزاف قليل انا.